أكملت لكم دينك إسلام خطيب إن علي ما شاء الله سيطاب نكال شيطان كون يسكر ميت السياس من الآدر نيبك مفاق عشق زاقني إلا عليك أخبر بسيقن عجو جلال تسميني أبو الجعفر عليك صالح يا بنات الإسلام أخدمي كقريش صرف النبي إن عليك ما شاء الله جو عجب ممكن بها نمنعتك الصلاة تراب الكفران عقسك خدا قلب إن عليك عمل كن بدزر زمان حرام وتمنين عباس بنا عين فريق إن علينا عباس بنا عين فريق إن علينا ما شاء الله